بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلوا على رسول الله يا أحلى وأغلى مشتركات على قلبي. ومرحبا بالبنات اللي دخلوا جدد، نقول لكم نورتوني كيما وعدتكم البنات في ال groupe وقلت لكم نجيب لكم الوصفة تاع الكيكة هذه اللي راها دايرة حالة الاقتصادية اللي بلا حليب وبدون بيض. البنات روعة، جربوها من عندي، كملوا الفيديو للأخير ونقول لكم غير جربوها ويعطيها الصحة اللي اخترعتها والله اللي اخترعها، روعة روعة روعة. هنا نروحوا للوصفة. واش عندنا؟ انا درت كاس فرينة، نص كاس سكر، نص كاس زيت، 3 ملاعق كاكاو، رشة الملح، مغرف la vanille، وكيس خميرة الحلويات، وكاس ماء سخون سخون سخون. المهم البنات هنا حطيت الكاس تاع الفرينة مع نص كاس تاع السكر، وزدت له هذوك 3 ملاعق تاع الكاكاو. راكم تشوفوا فيه noir و marron، هذا واش كان عندي. المهم نتوما ديروا، لا عندكم marron ديروا 3، ولا عندكم noir ديروا 2. المهم البنات وصفه تهبل تهبل تهبل. اخطونا من الحليب واخطونا من البيض، وراه كاين اللي عنده حساسية من البيض. المهم هذه الوصفة ليكم واقتصادية، راجلك راح يرضى عليك صدقيني، ولا باباك ولا خوك ولا المهم اللي راح ديريها لهم راها تعجبهم واقتصادية. نخلط هذوك النواشف مع بعضهم، نرجعوا نجيبوا هذاك الكاس تاع الماء. البنات راكم تشوفوا فيه هذوك اللي راني حاطه فيهم راهم صغار، وال moule اللي رايحة ندير فيه صغير، على بيه درت كلش نص نص نص، فهمتوني؟ هنا نديروا الكاس تاع الماء، راكم تشوفوا هاني درتو، ودوك نزيد باه دات لي كاس، نزيدو هذاك نص كاس تاع الزيت ونخلطو شوية، ونزيدو الكيس تاع الخميره الحلويات والرشه تاع الملح ومغرف تاع la vanille ما ننساوهاش طبعا باش تبدلنا شوية الجو، فهمتوني؟ المهم ان شاء الله يا البنات انا من هذا النهار راني رايحة ندير غير هاد الكيكه ان شاء الله باذن الله. الا كنت راح ندير حاجة حلوة ولا حاجة نفطروا بيها ولا هاك، راح ندير هذه على خاطش اقتصادية وعجبتني وبنينه بنينه تهبل. انا ننصحكم تجربوها. هنا البنات كي تشوفوا فيا نخلطوا هذوك المكونات اللي حطيتهم، ونزيد الرشه تاع الملح اللي نسيتها، ومن بعد راني نسيتها بصح تفكرتها ما تخافوش. نخلطوا البنات. اذا جاتكم ثقيلة ياسر هاني هنايا كملتها باه ما نكونش كذابه عليكم والله. هنا يعني دات لي كاس تاع ماء. شوفوا الا جاتكم ثقيلة زيدوا لها الماء، ولا جاتكم خفيفة زيدوا لها الفرينة، ما عندكمش علاه تخافوا. هنا راني راح ندير رشه الملح اللي نسيتها كيما قلت لكم، ها هي وينه. ودوك تشوفوا ال moule اللي راني رايحة نحط فيه، قلت لكم مش كبير على بها درت كلش نص نص. حبيبتي اذا كان ال moule كبير تاعك ديري كلش كاس كيما نقولوا، درتي زوج كيسان فرينه ديري كاس سكر، كاس زيت، زوج كيسان ما ولا حوالي كاس ونص. ضعفي المقادير اللي درناهم ضعفيهم. هذا هو ال moule البنات، دهنته بالزيت وزدت رشيته بالفرينه باه تجيني ساهله كي نرفدها طبعا. وهنا نحطوها وندخلوها طيب على 180 درجه، 20 دقيقة تكون وجدت معاك البنات. انا شعلت عليها من تحت، ومن بعد كي شفتها شدت روحها جربت شفتها لقيتها طايبه وجات روعه الله يبارك، وتجي مشربه d'origine مشربه، ما كان لا تشربوها على خاطر الا شربتوها راح تتعجن. هنا انا ما كنتش حابة نعمر كاع هذاك ال moule باه ما تجينيش طالعه، فهمتوني؟ هنا كانت 20 دقيقة وجدت عندي وطابت تهبل. شوفوا تحلفي تقولي غير فيها البيض وفيها الحليب، صح هي اقتصادية جدا. نعاود يعطيك الصحة يا اللي اخترعتيها. هنا خدمت هذه الصوص تاع الشيكولا، وللاسف ما صورتش، التليفون ما كانش عندي، عطيته للام تاعي ما صورتش، بصح راح ندير لكم وصفه ونقولها لكم دركا. درت فنجان سكر، فنجان حليب، وفنجان كاكاو، وخلطتهم خلطتهم خلطتهم، وزدت لهم فنجان زيت، بقيت ندير فيه بالعقل. جاتني sauce chocolat والله ما نزيد نشري، نولي نعتمد هاد la sauce. طبعا يا اختي اقتصادية وجاتني بنينه على واش رانا نشرو، ما نقدرش نولي النوعية اللي رانا نشرو فيها ولات ما تجيش كاع بنينه. هذه والله يا البنات ما تندموا، جربوهم. قلنا فنجان زيت وفنجان سكر وفنجان حليب وفنجان كاكاو، وتخلطوا الحليب مع السكر والكاكاو، وتبقاي تخلطي مليح، ومن بعد تبقاي تزيدي في الزيت حتى تشوفيها طلعت لك bien ولا ثقيلة ولا شيكولا كيما اللي نشروها. نقول لك بصحتك حبيبتي، وما تنسيش تدعي لي. هنا الغلطة ما ديروش كيما انايا، كانت الام تاعي عندي وكانت رايحة، قلت لها اصبري نقسم ونعطي لك. هنا قسمتها وهي سخونة بدات تتفتت، فهمتوا البنات؟ خلوها تبرد، ومن بعد كي خليتها بردت وبديت نقسم فيها ما شاء الله، خلوها تبرد ومن بعد اقسموها وتاكلوها بالصحة والهنا. ما تنساوش ديروا لي like، راني قلت لكم البنات ما تنساوش ديروا لي like، نستاهل ولا ما نستاهلش؟ طبعا فضلا وليس امرا، ماشي بالسيف. وهذا الانستغرام تاعي، ما تنساوش تزوروني وتجوا تشاركوني وصفاتكم وحاجاتكم اللي ديروهم، ونقصر مع خواتاتي وراه المشكل. المهم ما تنساوش ديروا لي like، ونقول لكم نحبكم قد الدنيا، ويعطيكم الصحة وربي يحفظكم وينور طريقكم، و bye bye، مع السلامة.